كثير راه يتكلم على الأخطاء اللي دارتها الجزائر في الكان، مثلا يعني إدخال السياسة في الرياضة. أنا نقول لكم ما خطأ ما والو. حنا لكان باش نديو حاجة باش نديوها على حساب المبادئ تاعنا. حنا عندنا مبادئ وما نتخلاوش عنها. حابوا يمدونا الكان، اللهم بارك. ما حبوش يمدونا الكان، اللهم بارك. ماشي على جال المبادئ تاعنا نتخلاو على المبادئ تاعنا باش نديو الكان، سواء على الحادثة تاع الحفيد تاع نيلسون مانديلا اللي ذكر الصحراء الغربية وفلسطين في حفل الافتتاح، وإلا يعني عدم السماح لطائرة مغربية باش تفوت فوق الأجواء الجزائرية. يعني في هذه الحالتين يعني الجزائر تمسكت بالمبادئ تاعها وما يهمناش الكان، ما نظمناش الكان، ماهيش la fin du monde، ماهيش نهاية العالم. واللي يحب يدي الكان على حساب المبادئ تاعو ولا المبادئ تاع الدولة، كان عنده مبادئ هذيك ربي يسهل عليه. المهم باش نقول لكم برك بلي الجزائر عندها مبادئ وما تتخلاش على المبادئ تاعها هذه، حتى على حساب يعني المبادئ على حساب مصالحها، يعني مصالح الدولة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.